اذا زوجي يتزوج علي، والله هاي وانتو وثقوا هذا الشيء. قلت له خلاص، هو وياها. يا ستار يا ربي. اي يلا، طبعا تهديد عبر القنوات. يعني حبا لو خوفا عليه؟ طبعا حبا. حبا. طبعا، انا اذا ما عصبية؟ كلش. عنيده؟ كلش. هو عصبي؟ اي. شو تراكمتوا عصبيين اثنين هاجمين الدنيا. لا والله؟ والله. اقوى مشكلة وصلت بيناتكم، وين وصلت؟ الغيره. مشاكل على الغيره؟ الغيرة هي هي. عليه؟ اغار عليه ويغار علي. رقم تليفونه حافظ الرمز مالته؟ لا والله، ما حافظ الرمز مالته، مع العلم هو يفتش تليفوني، تفتش، ومرات يعني تحويل التليفون، بس اني لا اعرف رمز تليفونه، وفني اذا اكمش تليفونه والله. هو يلزم تليفونك؟ اكيد، بيده التليفون، اي. من اسئلة اقول له: انت تاخذ تليفوني وكله بيدك، وهذا ليش اني اخذ تليفونك ما تقبل؟ يقول: انا رجال، انت مرة. ومن حقه اصلا افتح انطياله. بالطيارة. اقوى مشكلة وصلت بيناتكم، من وين وصلت؟ اقوى مشكلة؟ وصلت الطلاق يا ستار؟ لا. هو مش فدو اجاش لابس هاي الحلقة. اي، حتى قص صبعه، حتى قص صبعه غير. لهالدرجة انه تحبيه؟ اموت عليه. الحب اعمى؟ لا، مو اعمى. باع، اذا انت انسان يعني مرتاح من عنده وما مقصر وياك بشيء ويحبك ومعطيك اهتمام ومعطيك حب ومعطيك ليش اخلي غيري تاخذه من عندي؟ ليش؟ اليوم ليش اغلب الرجاجيل انه اللي يحتاجون زوجة ثانية وزوجة ثالثة؟ ليش؟ اكيد اكو نقص بالزوجه الاولى وبالزوجه الثانيه، يلقيها بالزوجه الثالثه. نقص. اكيد اكو نقص، لو ما اكو نقص ما يتزوج عليها هالقد. اذا هي زوجه ومكفيته يعني وماليه كل هو اللي يحبه، يعني مو مرات يعني فد اشياء زوجيه، لا، هاي في غض النظر عنها، بس اكو اهتمام داخل البيت، بالرعايه، بالاهتمام، بالحب. مثلا من تطلع وياها توفر لك الاجواء الحلوة اللي انت تحبها. مثلا اكو ازواج يطلعون ويا زوجاتهم ساكتين، مرات تطلع ويا زوجه الثانية. الرجال يحب وحده المراة شخصيتها قوية؟ والله العظيم هي شخصيتها قوية هي ناجحة بحياتها، والضعيفه دائما عملت فاشله. مش عمل ولا ربة بيت؟ لا، اني عمل عندي، موظفه. موظف في وزارة؟ روضه، على التربيه. على التربية. تمام. اليوم وقت شلون مرهمته وين؟